احنا عرفنا دلوقتي ايه ازاي بنحسب السايزز في حاله ال 3 different types of convolution، الفول والسيم والفاليد convolutions. تعالوا نابلاي اللي احنا عرفناه دوت على الكونفوليوشن نيورال نتورك اركتكتشر، اللي هو الفوليوم اركتكتشر اللي احنا اتكلمنا عنه، وهنعمل الكلام ده في حاله الفاليد كونفوليوشن تايب. هنلاقي انه لو احنا مثلا عندنا انبوت سيجنال 3 في 3 وباتش 3 في 3، الاوتبوت هيبقى عباره عن السايز الاولاني اللي هو 3 ناقص الثاني بلس 1 اللي هو 3 ناقص 3 0 بلس 1 اللي هو 1. يعني هيطلع لنا نتيجه الفلترنج بتاع two signals of the same size يطلع رقم واحد بس. ده ليه؟ لان احنا بنتكلم على valid convolution، فمش هنحسب السميشن والمالتيبليكيشن ده الا لما يحصل فول اوفرلاب ما بين التو سيجنالز. الفول اوفرلاب مش هيحصل الا لما التو سيجنالز ينطبقوا على بعض وبما انهم السايز بتاعهم واحد، فهيطلع لنا رقم واحد بس. طيب تعالوا ناخد مور جنرال اكزامبل. لو قلنا ان احنا عندنا انبوت من لاير قبلنا مثلا عباره عن 6 صور او 6 فيتشر مابس، كل واحده فيهم عباره عن 12 في 12. فانا عندي فوليوم هو عباره عن 12 في 12 في 6، وهنعمل فلترنج للانبوت ده بكيرنل 5 في 5، كيرنل واحد بس. طيب احنا عرفنا دلوقتي لو انا هفلتر واحده منهم اللي هي 12 في 12 بالكيرنل اللي هو 5 في 5، هيطلع الاوتبوت عندي عباره عن 12 ناقص 5 بلس 1 اللي هو 8 في 8 لكل دايمنشن. طيب هنعمل ايه بقى في الستة الباقيين؟ اللي هنعمله ان احنا هنجمع النتيجه بتاعه الفلترنج ده لكل صوره من دول. يعني هناخد اول صوره اللي هي 12 في 12 هنعمل لها كونفوليوشن مع 5 في 5 هيطلع لنا صوره 8 في 8، وهنعيد الكلام ده للستة الباقيين فهيطلع لنا 6 صور كل واحده فيهم 8 في 8. هنجمع الستة دول فهيبقى عندنا 1 اوتبوت عباره عن 8 في 8 مش 6، لان احنا هنجمعهم كلهم مع بعض. الكلام ده لو عملناه لكيرنل واحد فهيطلع لنا اوتبوت واحد عباره عن 8 في 8. بس احنا اتفقنا انه احنا مش بنعمل ده لكيرنل واحد، لانه احنا مبقاش عندنا 1 فيتشر بندور عليه. لو قلنا مثلا لو عملنا الاكزامبل مور جنرال، هنقول ان انا داخل لي فوليوم 12 في 12 في 6 وعايز اعمل له كونفوليوشن مع انذر فوليوم 5 في 5 في 12. جت منين ال 12 دي؟ ان انا عندي 12 كيرنل عايز اعمل لهم كونفوليوشن مع الستة كيرنلز الستة انبوتس اللي داخلين. فاللي هيحصل كالاتي: هناخد كل 5 في 5 من ال 12 دول وهنعمل لهم كونفوليوشن زي ما شفنا قبل كده، ان احنا هنعمل كونفوليوشن لكل 12 في 12 وهنجمع، فيطلع لنا من دول 8 في 8. وبعدين هنعيد الاوبريشن دي لكل واحد من ال 12 كيرنل اللي هم الخمسة في 5 هنا. النتيجة هيطلع ايه؟ هيطلع عندي انذر فوليوم عبارة عن 8 في 8 في 12. طيب عشان نبسط الموضوع هنلاقي انه لو حابين نحسب السايز دايركتلي هنحسبه ازاي؟ هنقول انا الانبوت عندي 12 في 12 وهندسكارد الثيرد دايمنشن اللي هم الستة، والاوتبوت 5 في 5 او الكيرنل 5 في 5. طيب علشان احسب الاوتبوت بتاع كل كيرنل هنحسبه عادي جدا اللي هو n - m + 1 اللي هو هيطلع 8 في 8. طيب ناقص لي بقى ايه؟ الثيرد دايمنشن بتاع الاوتبوت. الثيرد دايمنشن بتاع الاوتبوت هو بالظبط لازم يساوي الثيرد دايمنشن بتاع عدد الكيرنلز اللي هم 12. فمن غير ما نفكر هنلاقي ان الاوتبوت هو عباره عن 8 في 8 في 12. ال 8 في 8 جت من السايز بتاع الفاليد كونفوليوشن اللي هو اتفقنا ان هو n - m + 1، وال 12 هو نفس السايز بتاع عدد الكيرنلز او عدد الفيتشرز اللي احنا بندور عليه. فبالتالي كده ايه نقدر نحسب الفوليوم بتاع الاوتبوت بسهوله.